ما خدمنا مجموعه ديال لي كور اللي كتعلق بلي طرافو دانفونتير، غادي ندوزو اليوم لي بروفيزيون. هاد لو كور غنخدموه سولون سو بلان. غنبداو كما العاده بدي جينيراليتي باش نفهموا علاش كنديروا اون بروفيزيون وشنو كتعني وكيفاش كتم لا كونطابيليزاسيون ديالها. من بعد غادي ندوزو لي ديتاي وغادي نبداو بلي بروفيزيون بور ديبريسياسيون اللي كيتعلقوا بلي زيليمون د لاكتيف، ا سافوار لاكتيف immobilisé et l'actif circulant. ومن بعد غادي ندوزو لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج اللي كتعلق بلي زيليمون دو باسيف. الوغ اول حاجه خاصكم تعرفوا شنو هي ان لو كالكول دي بروفيزيون اي لور كونطابيليزاسيون كيحتمهم علينا لو برينسيپ دو بريدونس، هو اللي كنا شفنا في لو كور الاول ولكن نذكروا به. هاد لو برينسيپ فيه دو زيليمون اسينسيال. اول حاجه les produits ne sont pris en compte que s'ils sont définitivement acquis par l'entreprise. يعني ما غاديش ندوز انا واحد لو برودوي في لا كونطابيليتي الا وهو كاين، يعني réellement كاين و définitive certain ou ماشي probable. Par contre, les charges sont comptabilisées dès lors qu'elles sont probables. يعني توقعت واحد لا شارج bien sûr راه غادي تكون جوستيفيي كندخلها في لا كونطابيليتي فاش كنكون كندير لي طرافو دو فان ديكزيرسيس. كيفاش؟ هادشي هو اللي غادي نشوفو في هاد لو كور. مزيان. alors une provision est la constatation comptable d'une perte du patrimoine de l'entreprise. Cette perte est probable et réversible, ce qui différencie les provisions des amortissements. يعني كما قلنا على les provisions كما قلنا على لي زامورتيسمون، فلا بروفيزيون هي اون بيرت اللي كتكون عندي في لا فالور دي بيان اللي عندي في الباتريمون. الفرق ما بين لا بروفيزيون و لامورتيسمون هي انه هاد لا بيرت او نيفو دي بروفيزيون كتكون بروبابل و ريفيرسيبل، يعني غير متوقعه ماشي سيغتينمون غادي تكون، وممكن انها يا اما تنقص يا اما ما تبقى عندي كاع. هذه هي لا ديفيرونس بيناتهم. الوغ on distingue deux types de provisions, les provisions pour dépréciation qui concernent les éléments de l'actif et les provisions pour risques et charges qui concernent les éléments du passif. La comptabilisation de ces provisions كتم selon هاد les points. Premièrement, كتكون عندنا la constatation وهي فاش كتكون عندي la perte probable pour la première fois، يعني واحد لو بيان اول مره غادي نقول بلي ممكن تنقص لا فالور ديالو، كندير لا كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون. كيجي من بعد لو رياجستومون، يقدر يكون رياجستومون اون هوس يقدر يكون اون بيس، يعني ديك لا بيرت اللي قلت في الاول يا اما تنقصات يا اما تزادت. ومن بعد كتجي لانولاسيون، يعني هذيك لا بيرت ما بقاتش عندي كاع ديفينيتيفمون ولا سيغتان، يعني ما بقاش بروبابل، ديك الساعات كنحيد لا بروفيزيون. الحاجه اللي بغيت نشير ليها انه ممكن ندير لا كونستاتاسيون ومن بعد ما تبقاش عندي ندير ديريكتومون لانولاسيون، ماشي بالضروره ندوز باغ لو رياجستومون. بالنسبه لي زيليمون سوسيبتيبل دون ديبريسياسيون بروبابل، عندنا لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل، يعني اللي ما كيتحسبش عليهم لامورتيسمون، ا سافوار لي تيران. كيما كتعرفوا فاش كنشري ان تيران كنعرف ان لا فالور ديالو ما تبقاش تنقص ليا كل عام، مي يقدر مره يوقع شي ايفينمون اللي يخلي ديك لا فالور تنقص، تما تنحسبوا لا بروفيزيون. عندنا لو فون كوميرسيال. هاد لو فون كوميرسيال شنو هما لي زيليمون انكوربوريل دو فون دو كوميرس، وفيهم اسينسيلمون لا كليونتيل ولا شالونداج. نعطيكم ان اكزامبل باش تفهموا. مثلا انا عندي واحد اللوكال في واحد البلاصه اللي معروفه، يعني كيجيو عندي دي كليون حيت انا في الطريق، هي لا شالونداج. سيبوزون كو طرات شي حاجه اللي بدلات هذيك الطريق، ما بقاتش مثلا برينسيبال ولا ما بقاتش كدوز، فلو فون كوميرسيال عندي في داك لو كا كينقص. هنا فين كنحسبوا لي بروفيزيون، هنا كنكونوا متوقعين باغ اكزومبل ان هاد ليفينمون غيوقع، ف لا فالور ديالو غادي تنقص وكنديروا لا كونستاتاسيون د لا بروفيزيون. بالنسبه لو troisième élément اللي هو لي تيتر دو بارتيسيباسيون. بحال لي تيتر دو بارتيسيباسيون هو فاش كنمشي نشري دي تيتر ديال اون انتربريز وكيعطيني لو دروا دو بروبريتي. هاد لي تيتر لا فالور ديالهم كطلع وكتهبط على حسب لا فالور ديال ديك لونتربريز، وهاد لا فالور د لونتربريز كتبدل سلون بزاف د لي فاكتور.
دونك فاش كنشوف بلي لا فالور ديالهم ناقصه في المارشي كندوز اون بروفيزيون. علاش ما كندوزهاش كوم بيرت سيغتان؟ حيت ما كتوليش عندي سيغتان حتى صافي كنبيع هادوك لي تيتر، يا اما كنخسر كنبيعهم وانا خاسر فيهم، يا اما كنبيعهم وانا رابح فيهم. بالنسبه لاكتيف سيركيلون فيه لي ستوك اللي كما كتعرفوا ممكن نقص لا فالور ديالهم، لي كريونس ممكن واحد لو كليون يكون عنده دي بروبليم فبالتالي نقدر ما نرجعش لو مونطون كامل، اي لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. الفرق بينهم وبين لي تي بي هو انهم كيكونوا غير كوم اون كريونس لواحد الشركه اخرى، ماشي كيعطيوني لو دروا دو بروبريتي في ديك الشركه، و هما تاهم بنفس الطريقه تتزاد لا فالور ديالهم وكتنقص. دونك غادي نبداو بلو بروميير اليمون اللي هو لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف immobilisé. غندوزو بفاز باش نفهمو مزيان لا كونطابيليزاسيون. دونك نبداو بلا كونستاتاسيون دون بروفيزيون. Prenons l'exemple suivant. On relève de la balance avant inventaire au 31/12/2005 de l'entreprise Lidslern Eco les informations suivantes. Le fonds commercial 400 000 dirhams, les terrains 700 000 dirhams, les titres de participation 40 000 dirhams. Les informations de l'inventaire physique, le fonds commercial 350 000 dirhams, les terrains 600 000 dirhams, les titres de participation 37 000 dirhams. Donc باش نحسبوا لا بروفيزيون شنو كنديروا؟ كناخذوا لا فالور دوريجين كنحطوها هنايا، كنحطوا لا فالور اكطويل وكنحسبوا لا ديفيرونس. هاد لا ديفيرونس هي اللي كتعطيني لا بروفيزيون ديال هاد العام. دونك بالنسبه للفون كوميرسيال عندي 50 000 درهم، بالنسبه لي تيران عندي 100 000 درهم، وبالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون عندي 3000 درهم. دونك غادي نمشيو ليكريتور كونطابل. اول حاجه غادي نديرو شنو هي؟ غادي نديرو غادي نكونستاتيو ديك لا شارج اللي غتكون عندي في داك العام. دونك غادي نكونستاتيها في لا كلاس 6. دونك غادي نقلب على لو كونت كي كونسيرن les immobilisations incorporelles pour le fonds commercial, les immobilisations corporelles pour les terrains et les immobilisations financières pour les TP, les titres de participation. Donc هادشي اللي غيكون عندي في الديبي. بالنسبه للكريدي دونك لا فالور ديال داك لو بيان قلنا غادي تنقص، يعني لو كونت غادي يكون في لا كلاس 2. دونك غادي نقلب على لو كونت اللي فيه لا بروفيزيون pour les immobilisations incorporelles, la même chose. Donc هنايا incorporel, corporel, وهنا عندنا لو كونت سميتو exactement les titres de participation، وغادي ندير في كل وحده لو مونطون de la provision اللي عندي في داك العام. Passons maintenant au réajustement d'une provision. À l'inventaire suivant, les provisions déjà constituées doivent faire l'objet d'un réajustement à la suite de nouvelles évaluations de l'actif. دونك انا في العام الاول درت واحد ليفالياسيون د لاكتيف، بانت ليا راه كاينه اون ديمينيسيون د لا فالور ديال هاد لاكتيف، حسبت اون بروفيزيون. في العام اللي من موراه عاود درت اون اوتر ايفالياسيون، بان ليا كاين شونجمون في هاد لا فالور اللي كنت لقيت العام اللي قبل. دونك خاصني نعاود ندير لو رياجستمون لهاد لا بروفيزيون. Pour ce faire, il faut comparer la nouvelle provision avec l'ancienne. يعني باش نعرف هاد لو رياجستمون شحال غتكون لا فالور ديالو، كنقارن لا بروفيزيون اللي عندي هاد العام مع لا بروفيزيون اللي كنت حسبت العام اللي قبل. 3 cas sont possibles: augmentation ou diminution de la provision, aucun changement، يعني ما كنديرو حتى شي écriture. exemple كنبقاو توجور في ليكزامبل اللي بدينا بيه ليكسبليكاسيون ديال هاد لو كور. كنمشيو l'exercice 2006. Alors, au 31/12/2006, l'entreprise Lidslern Eco constate les faits suivants. Le fonds commercial, sa valeur est 320 000 dirhams, les terrains 660 000 dirhams, les titres de participation 37 000 dirhams. كنذكركم les informations اللي كانوا عندي في la balance avant inventaire، وكنمشيو للكالكول دي بروفيزيون ديال هاد العام. الوغ اول حاجه كنديرو هي كنحطو لونسيان بروفيزيون اللي حسبنا، هي اللي حسبنا في الاول، دونك هما هادو، وكنجيو نحسبو
la nouvelle provision. Donc كنديروا la valeur d'origine اللي هي لنا في la balance avant inventaire moins les informations اللي تعطات لينا هاد العام باش يعاودوا يبانوا لكم. هي 400,000 درهم وهنا عندي في les informations 320,000 درهم. دونك كنحسب لا ديفيرونس كتعطيني 80,000 dirhams. Alors, on compare la nouvelle provision avec l'ancienne. La nouvelle fait 80,000 dirhams, l'ancienne fait 50,000 dirhams. Donc la différence, ça fait 30,000 dirhams. C'est-à-dire c'est un réajustement en hausse de 30,000 dirhams. يعني la provision ديالي غادي تزاد ب 30,000 dirhams. من 50,000 dirhams ل 80,000 dirhams. La même chose pour les terrains, sauf que la nouvelle provision est inférieure de l'ancienne provision. Alors, on a un réajustement en baisse de 60,000 dirhams. C'est bien pour les titres de participation. La nouvelle provision égale l'ancienne provision. Donc, ma radis تكون عندي حتى شي écriture. Donc, بالنسبة les écritures, على بالنسبة le réajustement en hausse بحال la constatation de la provision. يعني la charge كتزاد بلو ميم كونت et l'immobilisation كتنقص بلو ميم كونت. وهنا كنديروا لا ديفيرونس اللي حسبنا في هذا الطابلو. الوغ بالنسبه لو رياجستمون اون بيس عندنا ليموبيليزاسيون كتنقص بنفس لو كونت ديال لا بروفيزيون، ولكن لا شارج هي سي فري كتنقص، ولكن كنكونستاتي اون ريبريز. وكما كتعرفوا دابا الريبريز غنديرها في لا كلاس 7. لو ريزولتا كيساوي لا كلاس 7 c'est-à-dire les produits moins les charges. Passons maintenant à l'annulation d'une provision اللي قلنا اننا كنديروها فاش كتولي لنا لا provision sans objet. Alors ناخذ toujours le même exemple. هادو les informations اللي عندنا في la balance avant inventaire وندوزو les informations اللي عندنا في l'exercice 2007. Alors, au cours de l'exercice 2007, l'entreprise Litslern Eco a effectué des opérations suivantes. Le 15/1/2007, l'entreprise a cédé ses titres de participation pour un montant de 43,000 dirhams. La cession a été effectuée par l'intermédiaire de la banque de l'entreprise. Les frais de cession égales à 132 dirhams, TTC, TVA 10%. Passer les écritures nécessaires au 15/1/2007 et au 31/12/2007. دونك هنا اول حاجه غادي ندير شناهي في لا دات دو سيسيون، غادي ندير لو كونط بانك حيت دخلت لارجون لمون كونط، ولي تيتر جينيرالمون تيتباعوا اترافير لا بانك. دونك دخلت لارجون وغادي ندير لو كونط دو برودوي. علاش ما غاديش نمس لي موبيليزاسيون حيت هنا كنهضر على اون اوبيراسيون دو فونت. دونك غادي يكون le produit de cession des immobilisations financières. وإلا لاحظتوا هنا عندنا le 5 qui signifie que c'est une opération non courante حيت ما كان l'opération ديال اننا نبيعوا immobilisation ما دخلاش في l'exploitation de l'entreprise. c'est bien. alors كنديروا le montant باش تباعت عندنا les TP، ومن بعد كنديروا l'opération ديال les frais de cession اللي هما كنديروا les services bancaires، TVA اللي هي 10% et banque. ندوزو لو جورنال لونتربريز ليتسلرن ايكو au 31/12/2007. دونك اول حاجه كندير هي لا فينا اللي هي لا فالور نيت اللي بقات عندي، اي كندير ليموبيليزاسيون في الكريدي باش نقص لا فالور ديالها وباش ندير لا سورتي من البيلون. علاش كندير لا فينا؟ حيت لا ميم شوز الا حيت لو بري دو سيسيون درت موان لا فينا كيعطيني واش انا ربحت في هاد لوبيراسيون دو سيسيون ولا ما ربحتش. الوغ هنا كندير لانولاسيون دو بروفيزيون. علاش؟ حيت هاد البيان صافي تباع، ما بقاتش عندي واحد لا بروبابيليتي انه تنقص لا فالور ديالو، ولكن صافي يا اما بعتو ايفيكتيفمون بالربح ولا بلا بيرت. وهنا الا لاحظتوا هنا بعناه ب 43,000 درهم وهو ساوي 40,000 درهم، دونك راه ربحت واحد 3,000 درهم.
Donc, comme l'exemple, le 36-2007, le terrain a été cédé à 690 000 dirhams par chèque bancaire. Au 31-12-2007, la valeur du fonds commercial est estimée à 470 000 dirhams. Passez les écritures nécessaires au 36-2007 et au 31-12-2007. أول حاجة كنديرو هي l'écriture de cession. في la date de cession, la banque تدخل لنا بلو مونطون باش بعنا les mobilisations et كنديرو le produit de cession des immobilisations corporelles puisqu'on parle du terrain. في le 31-12-2007 كنديرو la VNA et le terrain باش كنحيدوه هكا باش كنديرو la sortie من le bilan. سي بيان. الوغ هنا الا ردينا البال غادي نلاحظوا انه العكس، بعنا ب 680 et la valeur du bien égale à 700 000 dirhams. 680 000 et 700 000 dirhams. Donc عندي واحد la perte de 20 000. هاد la perte ça fait ملي دوز هاد l'écriture راح تكونستاتات réellement ce qui fait خاصني ندير l'annulation de هاد la perte اللي كانت غير probable. Alors كنستعمل toujours le compte provision، كندير ليه l'annulation et كندير le compte reprise، et هاد المرة qui concerne l'immobilisation corporelle. هنا كندير le montant ديال la cession، هنا كندير la valeur d'origine et هنا كندير le montant ديال la nouvelle provision. نبقاو toujours في le 31-12-2007. عندي هنايا بالنسبة le fonds commercial la valeur d'origine هي 400 000 dirhams وبالنسبة la valeur actuelle هي 470 000 dirhams. Donc هاد la valeur كبر من la valeur d'origine، يعني ما بقاتش عندي une perte probable، يعني هذيك la provision خاصني ندير لها l'annulation. Donc كندير toujours le même compte provision pour dépréciation des immobilisations mais les immobilisations incorporelles puisqu'on parle du fonds commercial et كندير la reprise le compte qui concerne les immobilisations incorporelles. Voilà, كان annuler كاع la provision اللي كانت عندي، ou bien sûr ما قدرش نكونستاتي هاد le 70 000 dirhams comme produit حيت قلنا le principe de prudence ما كنديرش la constatation ديال un produit حتى كيكون définitive و كندوزو directement في la classe 7. Bien, donc غادي نديرو ان ريكابيتولاتيف باش تعرفوا لي كونط اللي كاينين وما يتلفوكمش حيت فريمون ساهلين. Alors au niveau de la constatation de la provision, bien le réajustement en hausse، اول حاجه كندير هي la charge في الديبي حيت كتزاد عندي هاد la charge. كندير la dotation d'exploitation pour dépréciation des immobilisations وكيتبدل عندي le compte selon la nature ديال هاد l'immobilisation، اما تكون corporelle ou financière. في الكريدي كندير لا كلاس 2 بلو كونت بروفيزيون. علاش؟ باش كنقص لا فالور ديال هذاك لو بيان ديال هذيك لي موبيليزاسيون اللي كنستعمل، ونفس الحاجه لو كونت كيتبدل عندي على حسب لا ناتور ديال لو بيان. الوغ في لو رياجستمون اون بيس او بيان لانولاسيون دو لا بروفيزيون، اول حاجه كندير لا بروفيزيون في لا كلاس 2. علاش؟ حيت هذيك لا بيرت اللي انا درت لها لا كونستاتاسيون في الاول نقصات، يعني ما بقاتش بداك الحجم اللي درت في الاول، يعني كنجيبها لو ديبي باش كنقصها وتا هي كيبقاو عندنا نفس لي كونط اللي هضرنا عليهم في لا كونستاتاسيون، غير كنديروهم في الديبي. بالنسبه للكريدي كندير لا كلاس 7 حيت نقصات عندي لا شارج، دونك كندير لو كونط ديال لو ريبريز. وهاد لو كونت الا لاحظتوا معايا هادشي اللي بغيت نشير لكم راه نفس لو كونت اللي عندي هنا هو اللي عندي هنا كيتبدل غير هاد الاول. دونك تقدر غير الا عندك لو كونت ديال لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون دير ديريكتومون لو كونت ديال لو ريبريز بلا ما تقدر تبقى تقلب. الوغ ندوزو لا سيسيون. كنديرو هنايا لو مود دو بايمون اللي جينيرالمون تيكون لا بنك، et كنديرو هنايا لي برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. هاد لو برودوي دو سيسيون تيتبدل حتى هو على حسب لا ناتور ديال لو بيان، وكما قلت لكم هو سي اون اوبيراسيون نون كورونت حيت ما كنديروهاش بزاف. دونك غادي نقلب عليها 75، عاد نقلب شنو هو لو كونت اللي عندي اكزاكتومون.
Alors, concernant la sortie de l'immobilisation, كنبداو بلا فين des immobilisations CD في la classe 6 كتبدل حتى هي selon la nature et le crédit كندير l'immobilisation concernée باش كندير لها la sortie من البيلون. هنا بغيت نشير لكم لا ميم شوز. هنا هاد لي شيفر كيبقاو عندي هما كتبدل عندي غير لا كلاس. دونك انا لا كلاس 7 دونك الا عندي لو برودوي 600 نقدر ندير لا هنا كنبدل غير لا كلاس. دونك فوالا باش يبانوا لكم لي كونط ساهلين وما يتلفوكمش ويجوكم ساهلين تقلبوا عليهم. هادشي اللي كاين. غادي نخليو هاد لي زوطر زيليمون نخدموهم في لي فيديو جايين باش ما يكونش هاد الفيديو طويل. Donc, les provisions pour dépréciation de l'actif circulant, à savoir les stocks, les créances, les TVP et les provisions pour risques et charges qui concernent le passif de l'entreprise. عندكم أي question, des cours PDF, des exercices, rejoignez notre groupe Facebook اللي غادي نخلي لكم في description. خليكم في أمان الله.